هاني خرجت، هاني غادي خارجه للسويقه. دابز انت وخوك. لا. خسر دير روينه في الدار ولا تخسر الصالون، يجيو الناس على غفلة يلقاو الدنيا مرونة. صافي. تصدع الجيران اللي تحت. لا. العب شد كل يشد بلاصة بيت وقعدوا تفرجوا، ما نسمع مشاكلكم، ما ديروا مشاكل. هاني مشيت خرجت للسويقه. توحشني غادا لبلجيكا، غادا على السويقه. صافي شي ما صافي، ما دابزو، ما تنقزو، ما ديروا حتى شي حاجة. هاني مشيت. هاتي الاسباني نسيتو. سمع غوتكم كيتسمع من راس الدرب. كنا كنلعبو كنلعبوش كنا كنقابضو التليفونات. وين انا كنقلب كنصدام ونسيتو هي بكثرة ما كنوصيكم، ما ديت لابصام ولا خرجت وصلت للسويقه ورجعت. غوتك كيتسمع من راس الدرب، انت من العقل. كنلعبو حنا نتصور. من الصباح ما نطوش، شكون هاد الساعة ديال من هاد الجيل ديال ما نطوش من راسكم. ما اقسم بالله التليفون بحال هكا معانا. ما نطوش من راسكم. ما نضناش حنا الصباح عاود التليفون. شوفي والله يعطينا وجهك وانا غوتك كنسمع فيه من راس الدرب، نسيت البسطام وجيت. درنا شي حاجة. تبارك الله تبارك الله، ما نطوش من بلاصتكم. هاد الوسيد هكا خليتهم انا، هاد الصالون هكا خليتهم. شوفوا الوسيد كي دايرين، شوفوا الوسيد، شوفوا الوسيد كي دايرين، شوفوا الوسيد. تا من بلاصة با ما قالوهاش، تا من بلاصة با ما قالوهاش. شوفوا هاد المانطه كانت مطويه قبيلة، طواتها امي عاد خرجت دات بيض ضرب بيض دويره شوية يتشمش، وانا قلت زعما نخرج للسويقه ووصيتهم ما يديروا لا روينه لا صداع شي كي معانقين. خوتي خواتاتي كي دايرين لاباس عليكم، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال يا ربي. خوتي هاد الفيديو درتو انا للعبره خوتي، ونتعلموا منه الوليدات والناس اللي كيتفرجوا فينا. هاد الفيديو اللي درتو تمثيل، ولكن اخوتي راه في الواقع هادشي اللي واقع ليا مع ولادي. هادشي اللي درت دابا فيديو تمثيلي صورته بعرف زعما ولادي عارفين انني كنصورهم وداكشي، ولكن اخوتي هاد الفيديو درتو لكم هادشي تيوقع ليا في الواقع، زعما واقع ليا مع ولادي. داكشي علاش كنوصيهم هما اللي هو داكشي اللي كيديروا. الا قلت لهم ما ديروش الصداع يديروه، ما تصدعوش الجيران يصدعوهم، ما ترونوش الصالون يرونوه، وكيضربوها بنكره تيوليو معانقين. ملي كنجي نبغي نعاقبهم ولا نجي نعاتبهم على داكشي داروا كيوليو اصدقاء، ولاو حباب، ولاو معانقين. لا ما درناش، لا والله يا خوتي الا كنسمعهم من راس الدرب وكيضربوها بنكره ويحلفوا ويقول لك ما ناضناش من بلاصتنا. الوالد فعلا نيت خرجت امي ضرب دويره، الحمد لله با بخير وعلى خير ولا لاباس عليه الحمد لله، اللهم لك الحمد على قولة الله اكبر. المهم اخوتي هذا الفيديو درتو انا للعبره الوليدات، انا بعدا ولادي داكشي علاش كنوصيهم هما اللي كيديروا، ما بقاوش بيتصنتوا، ما بقاوش بيديروا بكلامي، هما داكشي بيديروه بيديروه. حيدت لهم التليفون، عطيتهم التلفازه يتفرجوا فيها. المهم اخوتي ردوا البال لوليداتكم وعلموهم ما يكذبوش. ولادي انا راه تيضربوها بنكره، تيكذبوا عليا تيضربوها بنكره، ما درنا ما قلنا ما مشينا ما جينا. الصالون هكاك المخاد تيبانو حالتهم راه بصح نيت، قال لك ما نضناش فيه ما لعبناش. نتمنى ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يفيدنا كاملين ويفيد الوليدات. المهم انا ولادي راه تيكذبوا عليا، نتمنى الوليدات ما يكذبوش على والديهم، وقالوا لهم والديهم جلسوا في بلاصتكم بقاو جالسين ديروا ديك الحاجة ديروها. هذا ما كانوا خوتي، ما بغيتش نهضروا، الاذان كيأذن. الى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.